دي سالي. عارفين سالي متضايقة ليه؟ لأن دي رابع مرة تغير المطبخ بسبب مشكلة، وكل مرة مختلفة عن التانية. أول مرة كانت المشكلة إن المطبخ مساحته مش مناسبة. تاني مشكلة كانت إن المطبخ ملوش ضمان. تالت مشكلة كانت إن ستايله مش حلو. والمرة الأخيرة كل المشاكل اتحلت، بس المطبخ اتنفذ في وقت طويل جدا. ولأن في جملة مشهورة بتقول كل مشكلة وليها حل، كيتشنز اند مور هو أفضل حل واختيار ليكي لو بتدوري على مطبخ، لأنه بيقدم لك مطابخ بمساحات وأشكال مختلفة مع أسرع وقت في التنفيذ وأطول مدة ضمان وخدمات ما بعد البيع.